أنا الآن في جبل النصر في عمان، رايح أزور عمي وعمامي وأقربائي. وين عمي هان؟ عمي هان؟ كيف حالك؟ يا ابن العم، نورت الأردن والله. بالله على سلامتك حبيبي جمال. وين عمي؟ ما شاء الله اشي مرتب. طب وين العشوش؟ هذا شو نوعه هذا؟ هذا اغلى. طب سؤال، ليش فيش عشوش؟ باكستاني وزرزور. هذا كش. كاش؟ وهي الزك. العشوش هي من هان عاملين، عاملين زي سكر خالي هان، زي مهجع عاملين، شايف؟ هذا شو النوع؟ هذا باكستاني سفسفوني. اغلى نوع نوع. لا هسه فوق السيفوي، انا انسى local. هذا هيك يعني. روح ابراهيم اعطي، ادعس ابراهيم، خش على الزاكي. ايوه. طيب وكيش برجعن؟ كلهن تعالن. جد؟ طب يلا نادي علينا نشوف. كلهم تعالوا. بسعاد ولا بسوسن؟ انا دي اللي بدك اياه. يلا شوف. تعي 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 تعي. هذا الطير الناس بتربيه فينا، احنا عاملينه تخبيطه. شوف الحمامة بتنزل عليه. بس حكي كله بينزل على هاي؟ ان شاء الله. طب ابعدوا خليه ينزل. واحنا واقفين بنزل؟ تعي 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 تعي. هاي راحت، تعالي. هاي بيجي عليها يا جمال. اجن؟ هاي اجن. طلع عليها. هايني بطلع. هاي اجت. طب ليش هاي الحمامة بالذات ولا في غيرها؟ هاي كيف بينزلوا؟ هاي نزل. والله والله انك معلم. طب نزل هذول يلا. يلا انزلن. اجن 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 اجن. طبعا فيه الوحدة هاي زي العلم تبكى عليها صبغة، صبغة حمراء. هاي اجن اجن اجن. بالله واكلك ديك يمني. هاي نزل. هاي اللي عليها صبغة حمراء شو هاي؟ هاي العلم تاعتهن بوز ابيض. لا. سامع جارنا قاعد ليش بسفر؟ بكتشف حمام معانا. تعال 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 تعال. كون الوضع لهالدرجة. اطلع ال تعال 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 تعال. وين راح انا جاي؟ تعال تعال تعال. اجل الله صعب ينزل. ايوه اجل. لا لا هذول لاني محشورات. فهمت عليك. لا اجل. قديش ضل في الجو؟ والله في اخرى لسه. هذول لمين؟ هذول مش لك لا؟ لا لا اللي بيسفر. هاي اجن اجن اجن. تعال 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 تعال. يا معلم والله يا عمي معلم. احنا هذا عندنا مش موجود في اللون عندك بربع حمام زينة يا جماعة. هاي نزل. تعال تعال تعال. هذا طبعا الكرك هذول 1200 ليرة الجوز. هذا شو نوعه؟ هذا كركاطي المكرفل خالي. هذا شو نوع؟ اغلى نوع، اغلى جوز وين؟ اغلى انواع هي. هي هذا امازوني. امازوني هذا اغلى نوع. قد حق الجوز؟ هذا اغلى واحد 1500 دينار. 1500 دينار. دينار. وبيشتروه يعني عندك في الاردن. طب ممتاز والله. طبعا له مواصفات يعني مش الجن. طبعا هاي عليها شو اسمه؟ هاي هاي الطيارة. هاي الطيارة. مربي زغاليل وها؟ بس هذول في جواز للتخطيط. حبات على الفراز ان شاء الله. والله على الفراز. هذا شنو نوعه؟ هذا قرقاط مقرفل. قرقاط؟ كركاطي. مقرفل. مقرفل. هومر اشتريت اللي عندنا بكر هومر واسكندراني. بس في انواع اسكندراني مضبوط؟ في اسكندراني الجوز. نعم. خمسينات طيرات. تعال نشوف اللي هنا. ما شاء الله الله ابن العم. طبعا انا في الاردن يا اخوان جاي ازور دار عمي، اول مرة بزور بلاد عمي، بس طلعوا مربين حمام مش حياة يعني. تعال نشوف هذا. خلص. لا لا لا. ما شاء الله. انا صورتهم. هسه نصور عليه. الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. الله يبارك لك يا تالا، الله يبارك لك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عندنا في عندنا عوين. بس يطلعوا. الله يبارك لك يا تامر، الله يبارك لك ما شاء الله، الله يطرح لك البركة. طبعا جمال هذول مش زي اللي بتحكمون عليهم هسه. لا طيب ليش طيب؟ لا لا احنا عاديين. ليش بنزلن؟ ما طلع؟ بس بدي ينزلن بنزلن. هذول ماخذات كبد. عرفت بدهم ساعتين. طيب لما ينزل صورت طلع الحياة يا يقلب شغل كش يا معلم. جمال لا خليك تشحم. والله بعطيه هذول والله يبشر. ما حبيتهاش. لا ربيت حمام وجبت هرمون مع المراسي. اسمع الجفرن عندي. اسكندرانيات كلها اسكندراني. الجفرن عندي مرة اقسم بالله فوق ال 200 جوز، صرت كل يومين شوال علف. كسرت ال rainbow؟ والله سكر rainbow باب البوليفار. خش علي شله بصير ابو مصوره. ايوه سوريز هسه سوريز. بس اوعى انا ولا صورة تصورت مع بنت. يلا صورنا والله ولا صورة. انتم مش طالعين. ايناس صدي طلعيها بالفيديو. هو نوعها هيك، هي في واحد زي الاسود. طبيعي. محمد حسن هيا. هذه كرش كريم بيقولوا لا الكريان غير. شو هاي؟ لا هذا مسود مكوي. هذيك هذيك الاصفر مسود مكوي. في اللي زي البط شو اسمه؟ الشاكل. لا لا شو بيقولوا له؟ king. لا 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 اللي بتبكى زي البطة شكلها الحمام. king king. لا لا ما مالت ايش؟ لا في كل اسمها مالتي. في مالتي هيك اللي زي البطة. ايوه هاي شفت زيها عندنا. السلام عليكم. يا طالب بروج. صور الصفار. صور ما شاء الله. هذه ما شاء الله حلوة. هذا اللي كل كاريال. كيف يعني؟ بدون شيء؟ لا بدون شيء يلا. يا سلام. طيب. هذول ليش ما طلعش؟ هذول بدها اللياقة. طيب لما بدك تنزلي لحالهن؟ في ناس بيقعدوا يلفوا بالشيء. عندك طاعم شو اسمه؟